السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا شباب عاملين ايه؟ ان شاء الله النهارده هنتكلم عن حاجة مهمة جدا في لغة البرمجة دارت والاي او بي، الا وهي الميكسين. يعني ايه ميكسين؟ ووجودها يعني ايه لازمته؟ اقول لك خلي بالك، احنا قلنا قبل كده معلومة بتقول ان دارت ما فيهاش تعدد الوراثة، المالتي انهيرتنس. جميل. جميل. طيب، تيجي الميكسين هي تقوم بدور شبيه لتعدد الوراثة، ولكن بطريقة مختلفة. بمعنى، مش انت مثلا لما يكون عندك كلاس مثلا وليكن كات، بيكستند او بيرث من الانيمال، ومحتاج ان هو يرث من كلاس تاني، فكنت بتعمل ايه؟ ان هو تخلي الكات يرث من الانيمال ومين؟ والكلاس التاني ده وليكن مثلا اللي هو ووك، مثلا كلاس اسمه ووك، يمشي فرضا. فانت بتخليه ان الكات يرث من الانيمال ويرث من الووك دي، والاتنين كلاس. طيب، هل ده ينفع في دارت؟ لا. كوراثة لا. طيب، تيجي الميكسن تقول لك او دارت تقول لك ايه؟ انت ممكن تحول الكلاس التاني ده من انه كلاس عادي لصفة، صفة اضافية الحيوان ده ممكن ياخدها. تاني، دارت بتقول لك علشان ترس اكتر من كلاس ده ممنوع عندي. طيب فرضا انا محتاج ان عندي كلاس معين وليكن كات، يرث من انيمال ويرث مثلا من حاجة تانية. دارت بتقول لك الحاجة التانية دي ما تنفعش تكون كلاس. طب تنفع تبقى ايه؟ قال لك تنفع تخليها صفة إضافية يكتسبها الكلاس اللي هو الشايلد ده. طب ازاي؟ قال لك عن طريق الميكسين. طب ما توضح لنا الكلام اللي انت بتقوله ده. طيب، انا عندك مثال، عندك كلاس اسمه انيمال، وعندك كلاس اسمه كات، وعندك كلاس اسمه دوج، وعندك كلاس اسمه لاين. طيب، عندك الكات ده بيكستند من مين؟ من الانيمال، صح؟ طيب، خلي بالك، انت عندك دول كلهم حيوانات، فبالتالي بيكستندوا من مين؟ من الانيمال. طيب، ونفترض مثلا انت عندك كلاس تاني اسمه ووك، وعندك كلاس تاني اسمه فلاي، وعندك كلاس تاني اسمه سويم. يعني ايه؟ يعني ممكن في حيوان بيمشي، حيوان بيطير، حيوان بيعوم. ممكن يكون حيوان بيعوم وبيمشي، وممكن يكون حيوان بيعوم وبيمشي ويطير فرضا. طيب، مش انت بالنسبة لك لو فرضا هنقول ان الكات دي بتمشي وبتعوم، انت محتاج الوقت اتنين كلاس اضافيين غير الانيمال عشان تقول ان هو بيمشي وبيعوم. طب خلينا نقول ان هو حاجة واحدة بس، ان هو مثلا انها بتمشي، فبالتالي انت محتاج تخليه اكستند من الانيمال ومن مين؟ ومن اللي هو الووك. طب هل ده ينفع؟ طب تعال نجرب كده، نقول مثلا وليكن انا عندي كلاس، عندي كلاس اسمه ايه؟ اسمه، تمام، اهو. وليكن الكلاس ده فيه ميثود عادية خالص اسمها ايه؟ walk. تمام. print مثلا لمين؟ قول مثلا هنقول ايه؟ walk. ده كلاس، صح؟ طيب تعال نشوف الكات. الكات بيكستند من انيمال، صح؟ وعايز ان هو برضه يكستند من مين؟ من walk، لان الكات هو حيوان وفي نفس الوقت بيمشي. حاجة اقول له هنا walk. يقول لي مشكلة. خلي بالك في لغات تانية الموضوع ده عادي لان فيها مالتي انهيرتنس، اما هنا في دارت يقول لي لا مشكلة. طيب، الحل في ايه؟ يقول لك خلاص، الووك دي او الكلاس التاني ده ما ينفع ما تخليهوش كلاس. امال اخليه ايه؟ خليه صفه
الاوبجكت ده او الكائن ده او الكلاس الصغير ده بيكتسبها. بمعنى يعني هو الكات بيكستند من انيمال جميل ويكتسب صفة المشي، ولكن مش يرث المشي. طب عشان اعمل كده قال لك لازم تحول الوك دي لمين؟ لحاجة اسمها ميكسن. هتيجي تشيل كلمة كلاس وتكتب كلمة ايه؟ ميكسن. اول حاجة يبقى انا بالنسبة لي حولت الوك دي من كلاس لصفة. الكات ده هيكتسبها. طيب ما زال في مشكلة. هيقول لك اه ما انت لازم عشان تفصل بينهم ما تقولش في كوما، تقول لازم تكتب كلمة ايه؟ ويز. لازم تكتب كلمة ايه؟ ويز. فبالتالي لما تروح على المين وتاخد اوبجكت من الكات، وليكن هقول له كات واحد ايكوال الكات، واقول له سي واحد دوت إيه. هلاقي ان عندي الميثود اللي موجودة في الانيمال اللي هو الايت، والميثود الووك اللي موجودة فين؟ اللي موجودة في الميكس اللي هي. يبقى انا خلي بالك، انا عندي ده مش وراثة. اللي عملته ده مش وراثة. عمل ده ايه؟ قال لك ده حاجة اسمها ميكسن. يعني ايه؟ يعني صفة مش كلاس. خلي بالك من النقطة دي، مش كلاس، دي صفة بيكتسبها او بتضاف لمين؟ للتشايلد كلاس بتاعها. يبقى دي بالنسبة لي كان مين؟ دي الميكسن. جميل. طيب خلي بالك، انت ممكن تاخد ميكسن من اكتر من ميكس، يعني تضيف اكتر من صفة. بمعنى وليكن مثلا انا هخلي ده، اخد شكل من ده كده، واقول له بدل ما هو مثلا كده اخليه ايه؟ مثلا فلاي. تمام. واقول له ده مثلا ايه؟ فلاي. طيب فرضا انا عندي حاجة مثلا زي كلاس زي مثلا وليكن اسمه الدوكس مثلا. تمام. الدوكس ده حيوان. ايوه. بيمشي. ايوه. والمفروض بيسبح ما، بس خلينا اضافيه وخلاص، حاجه اضافيه وخلاص. فانا عايز ان هو بيكستند من الانيمال، وفي نفس الوقت عايز اضيف فيه ميزه المشي، وعايز اضيف فيه ميزه مثلا الفلاي. قال لك عادي، لو انت في لو هو ميكسن تقدر تعمل بالشكل ده، تقول له ايه؟ الله. لو رحت برضو هنا للانيمال مثلا، لو هنا تشيل ده خليها اهو. لو رحت هنا الاقي ان انت عندك الووك. تمام. وهنا كان اسمها ايه؟ اللي كان اسمه موك. لان عندي الميثود اللي اسمها ووك، والميثود اللي اسمها فلاي، والميثود اللي اسمها ايت اللي واخدها من مين؟ من البيرنت كلاس. يبقى ده كان بالنسبه لي مين؟ الميكس. طيب خلي بالك، في ميزه جميله جدا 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 بتضاف مع الميكس، اللي هي ايه؟ ان انت احيانا بتقول ان الميكسن ده هو، او الصفه ده هو، الصفه ده هي اللي هي مثلا وليكن الفلاي او الووك، دول ميكسن صفه، ما ينفعش تضاف الا لكلاس بيكستند من الانيمال. تاني، يعني الصفتين دول ما ينفعش تضيفهم على اي كلاس كده وخلاص. امال ايه؟ لا، لازم تضيفهم او يتضافوا على كلاس بيكستند من مين؟ من الانيمال. ازاي؟ ان انت تيجي هنا عند الووك وتقول له كلمة اون انيمال. تعمل ايه؟ تيجي عند كلمة ووك او الصفة او الميكسن تقول له ووك، تقول له اون انيمال. طيب
معنى كده ان انت لو تخيل مثلا انت شلت دي اللاين ما بيكستندش من انيمال، وجيت قلت له ويز الووك، هيعترض. هيعترض ليه؟ لانه هو الكلاس ده لازم الميكسن ده عشان يتضاف لازم تضيفه من لازم يتضاف على كلاس يكون امبلمنتس من مين؟ من الانيمال. وصلت؟ طب هنا اشتغل عادي ليه؟ لان الداك ده اكستند من مين؟ من الانيمال. صح ولا لا؟ يبقى انا بالنسبه لي ان لو حابب اخصص الميكسن او الصفه لكلاس معين، اقدر احدده عن طريق ان انا اجي عند المعد الميكسن اقول له كلمه اون انيمال. جميل. طيب خلي بالك فرضا مثلا احنا فين ده. طيب تعال نشوف، نرجع ده بيكستند من مين؟ من الانيمال. طيب نفترض مثلا ان انت عندك الميكسن، الميثود اللي موجوده دي ملهاش امبلمنتيشن. لو جيت بصيت هتلاقي ان اي كلاس بي بتضيف عليه الخاصية او الصفة اللي اسمها walk، بيجبرك ان انت تعمل ايه؟ override، زي ما احنا ايه؟ زي ما احنا اتعودنا قبل كده. جميل يا شباب. طيب خلي بالك، بالنسبة لي الووك ده ايه؟ ميكس مع مين؟ مع الانيمال. صح. طب خلي بالك ان انيمال في ميثود اسمها ايد. صح. طب خد كده الميثود دي واعمل لها override مثلا، بدل ما هي ايت مثلا خليها مثلا آه خليها اي حاجه تانية مثلا ايت. آه انا غيرت في الامبلمنتيشن بتاعها عامه. خلي بالك تاني دي ميكس. صح. الاكس ميكسن ده معمول ان هو مثلا بي مخصص لمين؟ للانيمال. صح. طيب انا جيت على الميثود اللي اسمها الانيمال، اللي اسمها الايت اللي موجوده في الانيمال، جيت كتبتها او عملت لها اوفر رايد او غيرت الامبلمنتيشن بتاعها جوه مين؟ جوه الميكسن. طيب المفروض ياخد الامبلمنتيشن ده ولا الامبلمنتيشن ده؟ والله تعال نجرب ونشوف. انا عندي الدك، ناخد ايت، نعمل ران كده ونشوف. اه لقيناه خد اللي موجوده فين؟ في الميكسن. يبقى انت وانت في الميكسن، لما يكون الميكسن بتاعك مخصص لكلاس معين، انت تقدر تعمل اوفر رايد او تغير الامبلمنت بتاع الميثود دي اللي موجوده في الكلاس الرئيسي، وتغير الامبلمنتيشن بتاعها. وبالتالي لما تلاقي الكلاس اللي اسمه دوج بيكستند من الانيمال، وبي كمان معاه الصفات الاضافيه زي الووك، والووك دي فيها نفس الميثود اللي موجوده في الايت، فبالتالي هياخد ايه؟ هياخد اللي موجوده في مين؟ في في الميكسن. جميل. طيب خلي بالك معلومه كمان. تعالى ناخد دي كده ونحطها هنا ونقول له مثلا نغير في الامبلمنتيشن بتاعها ونشوف ايه اللي هيحصل. خلي بالك انت هنا الميكسن، الميكسن اللي اسمه ووك، وعندك ميكسن اسمه فلاي. تمام. ودي فيه نفس الميثود اللي موجوده في البيرنت، ودي فيه نفس الميثود اللي موجوده في البيرنت. هتقول له يعني عادي، مش شرط يكون دي موجوده علشان اعمل او ان انا اغير الامبلمنتيشن بتاع الميثود. هقول لك ايوه عادي. طيب انت الوقت قلت لي لما كان في الشكل ده كان بياخد الميثود دي، كان خلاص هو ما عادش هيشوف دي وهياخد الامبلمنتيشن اللي هنا. طيب انت الوقت دي ميكسن ودي ميكسن، والدك ده فيه الميثود بيكستند من انيمال، الانيمال ده موجود فيه ميثود اللي اسمها اي. طيب
وعليه صفه اضافيه ميكسن اضافي اللي هو الووك، والووك ده عليه او فيه ميثود اسمها نفس الميثود اللي اسمها ايت. وعندك صفه ثالثه اضافيه وليكن الفلاي، والفلاي ده موجود فيه الميثود اللي اسمها ايت. طب تعال نشوف هياخد مين. اه، خد اخر ميكسن، اخر ميكسن نشوف الامبلمنتيشن بتاعه وهياخده. يبقى تاني، يبقى الايت لو موجوده في الانيمال ولو موجوده في الووك ولو موجوده في 30 حاجه بعد كده وجيت في الحاجه الاخيره موجوده برضه، هو هياخد اللي فين؟ اللي في الاخير. وصلت يا شباب؟ الميكسن جميل، والميكسن استخداماته كتيره. وطبعا ان شاء الله كل الحاجات دي، كل الكلام اللي احنا بنقوله ده هيوضح او هنطبق، نبدا ان احنا نطبقه بامثله واقعيه في الكود بتاعنا، في التطبيق بتاعنا، لما ان شاء الله نبدا ان احنا نتعلم فلاتر. احنا بس حاليا ان احنا بنعمل بس رسم بياني او مخطط ان الحاجات دي بستخدمها في ايه، يعني الميكسين ده بستخدمه في ايه، الانهيرتنس بستخدمها في ايه، الابستراكت كلاس بستخدمه في ايه، علشان لما تيجي تشتغل بقى بفلاتر وتبدأ ان انت تعمل تطبيق، لما تواجه كيس او حالة مشابهة للحاجات اللي احنا خدناها دلوقتي، يجي في ذهنك على طول ان انت المفروض تستخدم ايه الحاجة الفلانية دي. يبقى احنا بنعمل دلوقتي اللي احنا بنعمله حاليا في دارت ولو بي، ان احنا بنكتسب بس طريقة او الحاجة دي بنستخدمها في ايه وطريقتها ازاي. ولكن مش ده اللي يعني مش ده اللي هيبقى الاستخدام بتاعه. احنا هنستخدمه بشكل فعلي في الواقع لما نيجي نعمل ايه؟ تطبيق. فانت لما حضرتك تيجي الكيس قدامك والله انا عايز اعمل في التطبيق بتاعي كذا وكذا وكذا، ذهنك هيروح، هيرجع لورا على الحاجات اللي احنا بنتكلم عنها دي، ويبدأ يشوف الامثله اللي احنا خدناها في الاو او بي ودارت مثلا، ويبدأ يقارنها بالكيس اللي هو فيه. فبالتالي لما يلاقي كيس مشابهه لحاجه معينه احنا خدناها في دارت والاو بي، فهيبدا يدرك ان انت المفروض تستخدم الحاجه الفلانيه. وضحت يا شباب؟ جميل جدا. كده الميكسين انتهت. ان شاء الله استناكم الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.